سلام ما برقه على الجو راعد، وكل من العينين تتشوق الشوف، لأهل الشدايد والنشامة والأجياد، من قدرهم بين البشر قدر معروف. أهل التواريخ العظيمة والأمجاد، ما يتركوا صاحب في الضيق مكتوف، تاريخهم منقوش في روس الأشهاد، تشهد لهم فزعات في كل الظروف. للكفو أبو سبع المحنك كما اعتاد، رجال والفزعات له طبع مألوف، وارسل سلام العز بالطبع ما حد، سلام مليارة ملايين وألوف. للأخ دعب المرحبا دون تعداد، ما يقرح البندق وما تلمع السيوف، عبر الخطوط الجوية عبر الارصاد، سلامي من فل الشهامات مقطوف. سلامي لرفاقي وشوقي لهم زاد، أنا أشهد أني بعدهم صرت ملهوف، في شوفهم فرحة كما فرحة الأعياد، وفرقهم خلى الحزن حال مكشوف. في سجنهم ضيقي سجيني بلا صاد، الهم زاد وخاطري صار مكسوف، وكيف بعيش والرفق عني يبعد، يا ربنا فك كسرهم واسعد الشوف. سمير البكري هو سلاحي والزناد، اشتد به في ساحة الحرب واطوف، محمد ابش هو فخوري به ازداد، قوة شجاعة واندعى نوقف صفوف. على الإخاء نتقاسم القوت والزاد، يقوم في الشدات ما تعرف الخوف، سمير ومحمد رجاجيل وجياد، أنا أشهد أن أنتو كما الحيد عارنوف. وساعة الفزعات هم قوم الامداد، يلبوا الداعي ولو نهتف هتوف، وصوتهم في المعركة صوت رداد، عزوم ترعب كل غازي ومهفوف. والكفو أبو ماهر كما طقم الامداد، دايم يلبي كل ما نهتف هتوف، ومهند الهجان كالبرق راعاد، عزمه يزعزع كل هين وملقوف. ونعم بكم في الحرب قادات وافراد، لا شافكم حلف العدو صار منسوف، من جدهم لا عند الاباء والاحفاد، يا اهل الوفا يا دار بالعز مسقوف. وحبكم ساكن بثلات الاكباد، ما تكفي اشعاري ولا كل موصوف، توصف غلاكم والمحبة وتنعاد، والختم صلينا صلاة من الخوف. توصف غلاكم والمحبة وتنعاد، والختم صلينا صلاة تأمن الخوف.